الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذ مما يخلق مما يخلق أم اتخذ مما يخلق أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين بنات وأصفاكم بالبنين بنات وأصفاكم بالبنين بنات وأصفاكم بالبنين وإذا بشر أحدهم وإذا بشر أحدهم وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا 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 أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون ستكتب شهادتهم ويسألون وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخصرون ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون صدق الله العظيم.
ما شاء